لخوفك من المستقبل هيخلي مستقبلك أحسن ولا حزنك وتذكرك للذكريات السيئة في الماضي هيخلي الماضي يتصلح طب أنا أبص على الماضي بتاعي ليه أبص على الماضي بتاعي عشان أتعلم من أخطائي وأصلحها أبص على الماضي بتاعي عشان أحسن نفسي أبص على الماضي بتاعي عشان أكتشف أن كان في حاجات زمان أنا فاكرها سيئة لكن هي في الحقيقة ربنا كان بالدهاني نعم وده حياة كل واحد فيكم لو رجعت ركست في الماضي عتلاقي حاجات انت كنت فكرها وحشة في الوقت ده لكن مع الوقت لقيت ان انت لما سبت شغلك اللي فات هو اللي خليك توصل للمكان اللي انت فيه دلوقتي